راه ما كاين حتى شي واحد يستاهل الكره الذهبية ديال افريقيا قد حكيمي. علاش؟ لانه فيه جميع المواصفات ديال لاعب كره القدم، واي مدرب كيتمنى شي لاعب يكون عنده بحال ما حكيمي. علاش؟ لانه كيضرب بالراس، كيديفوندي، كيقطع، كيلعبها، كيماركي، في جميع المواصفات ديال لاعب كره القدم. يستاهل الكره الذهبية ديال افريقيا، وكان يستاهل الكره الذهبية ديال اوروبا اللي عطاوها لديمبيلي. هذيك دازت فيها الدهنه، هذيك دهنوه فيها هذيك صراحه، هذيك ما كانش شي واحد يستاهلها قدو. علاش؟ لانه ما دي العصبه، ما دي كاس، ما دي العصبه، ما دي البطولات، ما دي مع دورتموند، ما دي مع الانتر البطوله، ما دي مع جميع، شوف جميع الفرق قدام معاهم الالقاب. علاش ما يستاهلش اوروبا؟ هذه نصفوه فيها، وهذه يستاهل ديال الكاف، لان ما كاين حتى شي واحد احسن منه حاليا، وفي جميع المواصفات. قلت لكم راه مادي demi-finale ديال كاس العالم، برونزيه ديال الاولمبيات، ما.